السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي الطلبة والطالبات، مرحبا بكم في أي نوفيل فيديو اللي إن شاء الله غادي نبداو فيها واحد السلسلة جديدة من شروحات ديال الموديول ديال الميكرو ايكونومي، يعني لا سويت ديالو اللي غادي تقراوه إن شاء الله في لو دوزيام سيمستر. الوغ فنبداو على بركة الله. كيما شفتو في لو بروميير سيمستر قرينا لا بروميير بارتي ديال الميكرو ايكونومي اللي قرينا فيها لا تيوري ديال الكومبورتمون دو كونسوماتور، واللي قريناها على شكل جوج ديال اولا 3 ديال لي شابيتر. قرينا فيها لو كومبورتمون ديال الكونسوماتور وقرينا فيه لا لوا دو دوموند. تري بيان. الوغ هاد المره ان شاء الله غادي نقراو لا سويت اللي كي سانتيريس او برودكتور. غادي نقراوها حتى هي على شكل جوج ديال لي شابيتر او على شكل جوج ديال الفقرات. اولا غادي نبداو ان شاء الله بلو بروميير شابيتر ديال لو كومبورتمون نومي بار لو كومبورتمون دو برودكتور. تري بيان. دونك كيما شفنا في الاول اول شابيتر بدينا به في لو بروميير سيمستر بالنسبه لا ماتيير ديال الميكرو ايكونومي، فكان لو كومبورتمون ou bien la théorie du comportement du consommateur. فهنا غادي نبداو ان شاء الله le comportement du producteur ou bien la théorie du comportement du producteur. من بعد ان شاء الله غادي ننتقلوا لو دوزيام شابيتر اللي هو le comportement du producteur en CPP. Le CPP c'est un type de marché, c'est-à-dire un marché de concurrence parfaite et pure. Très bien. يعني واحد لو تيب ديال لو مارشي اللي ان شاء الله في على فان دو كور غادي نخصو واحد لا بارتي او واحد الباراغراف باش نهضروا اولا شابيتر كاع باش نهضروا على هاد لي مارشي لي ستركتور ديالهم ولي تيب ديالهم، ونهضروا على ليليمون ديال الكونكورونس كيفاش كتمظهر لا كونكورونس او نيفو دان مارشي. تري بيان. دونك نشوفوا لي زاكس ديال هاد لو بروميير شابيتر ان شاء الله. دونك نبداو لو بروميير شابيتر comportement du producteur. فلي زاكس اللي عندنا في هذا الشابيتر كتشوفوهم قدامكم في ليكران. فبرومييرمون عندنا واحد اون بيتيت انتروداكسيون، يعني غادي ندير واحد لانتروداكسيون، اون بيتيت انتروداكسيون ديال الميكرو ايكونومي 2. يعني غادي نبرودويو غادي نانترودويو اولا غادي نقدموا اون فا بريزونتي لاجون دو برودكتور، لي ميسيون ديالو، كيفاش كيكونتريبيي ا لاناليز ميكرو ايكونوميك. تري بيان. Deuxièmement, غادي نشوفوا les décisions et les contraintes. فكما قلنا بلي ان le caractéristique ديال اولا المميز ديال لي زاجون ايكونوميك هو انه كياخذوا واحد كيديروا واحد لا بريز دو ديسيزيون، كيديروا واحد لاربيتراج، كيديروا عندهم دي شوا، عندهم دي ديسيزيون. تري بيان. الوغ غادي نشوفوا هاد لي ديسيزيون كيفاش كيتجلاو اولا كومون سو مانيفيست عند هاد لو برودكتور. تري بيان. ومن بعد غادي نشوفوا لي كونترانت ديالو. تري بيان. فكما عقلتوا في لو بروميير سيمستر ملي قرينا الكونسوماتور، من بين لي كونترانت اللي قرينا عند الكونسوماتور سي لو كونترانت بودجيتير ou bien le contrainte du revenu ou bien le contrainte ديال l'utilité. Très bien. Donc قرينا مجموعه من لي كونترانت في البروميير سيمستر. قرينا l'utilité، قرينا الكونترانت ديال الريفوني، وقرينا بزاف. تري بيان. هاد المره غادي نقراو لي كونترانت اللي عندنا ديال البرودكتور. من بين لي كونترانت اللي كيعني منهم البرودكتور في لا ميسيون ديالو، لا ميسيون جينيرال ديالو اللي هي لا برودكسيون او لا تاش ديالو اللي هي لا برودكسيون، فهو لا كونترانت تكنيك ou bien la contrainte technologique, c'est-à-dire l'accès aux technologies. حيت كما كتعرفوا لا تكنولوجيا راه c'est un élément très indispensable dans la mission de production. يعني انها اصبحت كتعوض 90% من الموارد، من لي ريسورس هيومان في العمليه ديال الانتاج. تري بيان. ومن بعد غادي نشوفوا لا كونترانت ديال المارشي حتى هي، يعني ان المارشي كيتميز بمجموعه من لي كونترانت. بارمي لا كونكورونس نيت، هذيك لا كونكورونس اللي كنا غادي ندويو عليها في لا بارتي ديال لي مارشي، راه سي ان كونترانت اللي خاص البرودكتور يعرف كيفاش يتعامل معاه باش باش يماكسيميزي لي بروفي ديالو. تري بيان.
من بعد on va se passer au paragraphe ou bien aux parties ديال les زوزوكونت اللي غادي نقراوهم في البرودكسيون. غادي نقراو لي ريبريزونطاسيون غرافيك ديالهم، كيفاش يعني اش كنعنيو بهاد لي زوزوكونت، وكيفاش شنو هي لا ريبريزونطاسيون ديالهم، comment ils sont présentés. Quatrièmement, on va étudier un peu les horizons temporels de la contrainte technique. Généralement, lorsqu'on parle des horizons temporels, on a trois types. On a le long terme, يعني واحد لا بيريود اللي كتكون طويله، اللي كتكون سنوات، يعني كتمطر على شكل سنوات. ثم عندنا لو موين تيرم اللي كتكون واحد لا بيريود اللي هي موين، ما كتكونش كبيره وما كتكونش صغيره. تري بيان كتكون باغ اكزومبل كتكون une année, 2 années, 3 ou 4, très bien, et au maximum 3. Ou le court terme, اللي كيكون sous forme ديال des jours, des semaines, des mois, etc. واللي يقدر يوصل حتى une année. Très bien. من بعد غادي نشوفوا les productivités، يعني في الcinquièmement غادي نشوفوا les productivités. غادي نشوفوا la productivité totale PT، غادي نشوفوا la productivité moyenne P grand M غادي نشوفوا، et غادي نشوفوا la productivité marginale P petit m. Très bien. من بعد غادي نشوفوا le rendement à l'échelle، يعني غادي نشوفوا le rendement à l'échelle اللي هو واحد المصطلح جديد. غادي نشوفوا اش كيعني، و فين كنقراو وفين غادي نحتاجوه. وفينالمون غادي نشوفوا واحد لا كونكلوزيون ديال لو بروميير شابيتر. Très bien. Alors, هذه هي la présentation ديال les axes ديال le premier chapitre. D'abord غادي ندوزو le deuxième chapitre، حيت كما قلت لكم هاد لا سويت ديال الموديول ديال الميكرو ايكونومي كتكون حتى هي من جوج ديال لي شابيتر. كاين لو بروميير شابيتر اللي هو لا تيوري دو كومبورتمون دو برودكتور، وكاين عندك لو كومبورتمون دو برودكتور en CCP. Très bien. Ou bien dans un marché de concurrence pure et parfaite. Deuxièmement, comportement du producteur en CCP. En CPP, pardon. Les axes du chapitre, on a premièrement une introduction du chapitre. Deuxièmement, on a les coûts de production. Très bien. يعني انهم من بين العناصر او من بين les éléments اللي هما مهمين في هذا لو شابيتر ديال البرودكتور هو لو كو. حيت ملي كنا كندرسوا لو كونسوماتور كنا كنهتموا بزاف بجوج ديال العناصر. كنا كنهتموا بالو ريفوني ديالو وبليتيليتي ديالو. دابا غادي نوليو كنهتموا بالو كو. تري بيان. الوغ كلشي داكشي اللي قرينا في الكونسوماتور تقريبا غادي نطبقوه على البرودكتور، مي سيت فوا غادي نطبقوه على واحد ليليمون اللي هو لو كو. فغادي تقراو على les coûts total, les coûts marginal, etc. ثم غادي نقراو la droite des coûts. Très bien. Et quatrièmement, on va étudier un peu les horizons temporels de la fonction du coût, يعني la fonction du coût dans le long terme, le court terme et le moyen terme. Et finalement, on va étudier on va terminer avec une conclusion de cet chapitre. Et finalement, troisièmement et finalement, on va dire le marché. يعني آخر حاجة في le module ديال الميكروإيكونومي la suite ديالو هي المارشي. دونك قلنا بلي ان في هذا الموديول غادي نقراو 3 ديال لي شابيتر. شكون هما؟ غادي نقراو لا تيوري دو كومبورتمون دو برودكتور، غادي نقراو لو كومبورتمون دو برودكتور en CPP. Très bien. Dans un marché de concurrence pure et parfait. و غادي نقراو finalement le marché. نقراو الستركتور ديالو، سي كوا ان مارشي، شنو هما لي كاركتيرستيك ديالو، نقراو على المارشي et la concurrence, etc. دابا غادي نبداو في لو بروميير chapitre اللي هو le comportement ou bien la théorie du comportement du producteur. غادي نبداو بune petite introduction، بواحد l'introduction bref على هاد le producteur le producteur. Très bien. Alors le premier chapitre, c'est le chapitre nommé ou bien sous-titre de théorie du comportement de producteur. Alors, introduction. Comme le consommateur,
Le producteur est un agent économique très indispensable dans l'analyse micro de l'économie. Alors, il est considéré l'un des piliers les plus importants dans cette analyse. Alors, كما شفتوا بحال الكونسوماتور راه البرودكتور حتى هو بحال الكونسوماتور يعني l'un des agents les plus indispensables dans l'analyse microéconomique يعني واحد من les agents اللي كيشكلوا la base ديال l'analyse يعني ان l'analyse كتحتاج شنو كتحتاج جوج ديال les agents principaux شكون هما كتحتاج le consommateur وكتحتاج le producteur. Très bien. Alors, généralement, l'équation de la microéconomie est présentée comme suit. يعني أن المعادلة ديال الاقتصاد الجزئي أو الاقتصاد le macroéconomie ou bien l'économie partielle, l'analyse dialogue ou là comment les sujets dialogue comment ils sont traités, enfin ils sont traités par ou bien à travers cette équation. L'équation ديال la microéconomie اش كتساوي deux agents économiques principaux, le consommateur et le producteur, qu'ils sont en interaction dans un lieu qui s'appelle le marché. Très bien. يعني العناصر ديالو هما جوج ديال les agents principaux اللي هما الكونسوماتور المستهلك والمنتج اللي كتحدث بيناتهم مجموعه من التفاعلات و les relations les interactions que ce soit relation d'échange ou bien d'influence mais non كيكون عندنا relation d'échange des biens et des services يعني في واحد l'unité كتسمى le marché. Très bien. Alors c'est tout pour cette séance là. جيسبر كو ان تكون فاتكم و فهمتوا شويه الطريقه ديال لو طرافاي كيفاش غادي تشتغلوا على هذا الموديول. فنتلاقاو في المره الجايه ان شاء الله في نوفيل فيديو اللي فيها غادي نكملوا الموديول ديالنا. كنشكركم على التتبع ديالكم وعلى الدعم ديالكم والتعليقات ديالكم ونتلاقاو ان شاء الله في لا فيديو الجايه. ابيانتو.